كريستيانا حبيبتي، وين نحن هلا؟ نحن بسيد ابو سعيد. وين؟ بسيد ابو سعيد. بسعيد ابو سعيد؟ ايه. كريستيانا شو عم تحكي انت؟ ما بتعرفي وين نحن؟ بلا. وين؟ بتونس. ايه بس بسيدي ابو سعيد، مو سعيد ابو سعيد. شو عم تحكي؟ حبايبي شوفوا الاجواء، الله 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 على سيدي ابو سعيد يا جماعة الخير. شوفوا حبايبي، شوفوا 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 الميناء هنيك، شوفوا حبايبي. اوه الله عليكم، الله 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 الله. سنة حبيبتي نحن حنرجع على بريطانيا. نحن نحبكم برشا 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 برشا. والله. برشا برشا. كريستيانا تضلي هون ولا ترجعي على بريطانيا؟ شو؟ تضلي هون. بتضلي هون؟ برشا. عجبتك تونس؟ عجبتني اكيد. يا جماعة كريستيانا عجبتها تونس وما بدها ترجع على بريطانيا. خلاص. عن جد؟ أنا كنك علي ما نحبش نروح، أنا نحب تونس فيزا فيزا وما نجمش، الله غالب. شنو يعني، شو بدنا نساوي؟ عملنا follow للجزء الثاني حبايبي من وسط.